هذه القصة مؤلمة. أحد الكفار حفر حفرة يقال أنه جلس عليها أياما. تعرفون أنتم المدينة كلها جبال وصخور، وجلس أيام يحفر، يقول لعل محمد يمر من عندها فيسقط فيها. وغزوة أحد كانت وعمر النبي 57 سنة، والرسول في أثناء الغزوة لم ينتبه للحفرة فسقط في داخلها عليه الصلاة والسلام، فارتطم وجهه بالحجر وصب الدم. النبي كانت عليه الخوذة هي التي توضع على الرأس، ولها حديد يغطي الخدين، وفيها يعني أسنان من حديد حتى تربط من هنا وتغلق على بعضها، يضعها المجاهد والمحارب إلى الوقت المعاصر. فلما سقط النبي في الحفرة تألم ظهره ووجهه وكسرت رباعيته أسنانه، أراد أن يقوم يصعد يقف في الحفرة، فإذا برجل من الكفار يقال له ابن قمئة يشوف الرسول يبغى يقوم ومعه السيف، فضرب النبي على سيفه مصفحا، يعني يضربه بالعرض على رأس الرسول، فجلس يضرب النبي على رأسه من هنا ثم وجهه من يمين ومن يسار، فدخل حديد الخوذة في وجه النبي وبدأ الدم يخرج أكثر، فركض الصحابة يبكون، وهنا أشيع أن النبي قتل. وأول من تقدم أبو بكر يرفع ويقول فدتك نفسي يا رسول الله، والنبي يصب الدم من وجهه، حتى يقول الصحابة والله لم نرى عينه من أنفه من فمه من كثرة الدم. يقول أبو بكر فحاولت أن أخلع الخوذة فما استطعت، أبي أشيلها من شدة دخولها في جسد الرسول ما قدرت. فتقدم أبو عبيدة بن الجراح فقال أقسمت عليك يا أبا بكر أن تترك النبي لي. فتقدم أبو عبيدة وسج النبي، يعني رفعه واستحى على الأرض. يقول فحاول أن يخرج تلك الخوذة فما استطاع، فقام يمسكها بفمه يعني يعضها، يقول من شدتها، فيقول فتنكسر أسنان أبو عبيدة والخوذة يلا تطلع، حتى يقول مع كل عضة له تتكسر جزء من أسنانه ويرميها رضي الله عنه، يريد أن ينقذ النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وهو يخرج الحديد من وجه النبي صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم. يقول والدم في وجه النبي كثير، وكان الدم يملأ وجهه فيمجه النبي، يمج الدم الذي يخرج من فمه ويأتي الدم ثاني مرة، فيمجه صلى الله عليه وآله وسلم أكثر من مرة ولا يزال على هذه الحال. يقول الصحابة